انام؟ صدق مشتاقة للنوم، مشتاقة عيوني تذوق النوم. يا أخي صرت 24 ساعة سهرانة، أكتب كلمات، أفكر بإحساس، أدور على مواضيع، تدري حتى أدور على القلب اللي حبيته، اللي عودني عليه السهر. الله لا ينطيك، خلتني ما أنام الليل ولا أعرف طعم الأحلام. كنت أقول يا ربي أحلم بي هاي الليلة، لأن مشتاقت لك، مشتاقت له حيل. ولو أني قلت لك يوم من الأيام حالاتك حلم ما تنفع حقيقة. شوف حتى بالأحلام أنا ما أقدر أشوفك ولا أحصل عليك. مثل الواقع والحقيقة، ساعتين أنام يقعدني الألم. زين سؤال، غيابي عادي؟ غيابي عادي؟ ما مشتاق لاتصالاتنا؟ زين ما مشتاق للرسائل من تشوف أول ما تفتح عينك قبل لا تنام؟ مشتاق؟ مشتاق للي قعدك من عز نومك ويقول لك أحبك؟ مشتاق لي؟ مشتاق لهاي السوالف كلها؟ أخذت النوم كلها مني بعد ما أخذت مني قلبي وعقلي، بعد ما أخذت مني الكيان كله. لو شقد ما قلت أني مرتاحة الليل وحده يكشفني، بعدين ترى بدأ يبين علي الهلاك، بدأ يبين علي التعب، سواد جو العين، دائما سرحانة، ما جاوب اللي يحكي وياي. أوه شغلات هواية أذتني من بعد ما رحت. طبعا غيابك كلش أذاني، قهر علي. زين أريد منك سؤال لو تجاوبني، مشتاق لي؟ زين ليش بسألك علي؟ أريد أنام. زين متى أقدر أنام أنا؟ ليش ما قلت لهم؟ ليش ما سألت علي؟ حتى لو سألت علي ليش ما سألت إلي بنفسي؟ ما راح أسألهم وتقول لهم وينها. تعال قل لي وينك، مشتاق لك، أنا هم مشتاقة لك. زين لا تقول لهم مشتاقة لها وتروح تسأل علي. تعال وواجهني وقل لي.